الآلة الحاسبة أيها الأصدقاء لها برمجة لكي تظهر ضمن خلايا الإكسل أو ضمن نموذج الذي نعمل عليه. لهذه الآلة الحاسبة يوجد 3 أسطر برمجية. الثلاثة تعطينا برنامج الآلة الحاسبة. عندما نسجل هذا السطر ونعطيه تنفيذ نرى أن الآلة الحاسبة تم تفعيلها. أما عندما نقوم بتنفيذ السطر الثاني أيضا نرى أن الآلة الحاسبة تم تفعيلها، والشكل مشابه للسطر الثالث من البرمجة. عندما نضغط F5 ونطلب التفعيل نرى أن الآلة الحاسبة تم تفعيلها. فإذا هنا 3 برمجيات خاصة باستدراج الآلة الحاسبة ضمن برامج الفيجوال بيزك ابلكيشن، ضمن النموذج، ضمن خلايا الإكسل. إنها من الأفكار المهمة لكي نعطي للمستخدم إمكانية لإظهار الآلة الحاسبة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.